مسحت الميك اب، حاسة حالي يعني شو تحممت. المهم رح احط moisturizer على وجهي لانه وجهي انا جسمي كتير ناشف، كل جسمي ناشف. so وهلا اجى الصيف صاير double. انا ما كتير بشرب مي بصراحة، و already يعني طبيعة جسمي هيك ناشف، هو بده ترطيب وانا اخر همي. so عم بحاول قدر الامكان اني ارطب بشرتي، ارطب جسمي. هلا طبعا اهم شي المي، بس كتير انه عم بستصعب، ما بعرف ليه عم بستصعب اشرب مي، مع انه اسهل شي، بس I don't know صراحة. كنت اشرب 3 لتر باليوم حرفيا، كنت جسمي كتير كتير مرتاح ومبسوط. بس ما بعرف، احاول ارجع يعني. هيك على كل الوجه وعلى الرقبة.